إخواني إخواني أخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى أن تكون دروسكم النهاردة بخير وعلى خير. الله يتقبل صيامكم وقيامكم، يغفر لنا ولكم ولكافة المؤمنين والمؤمنات أحياء منهم والأموات. إخواني الله يجزيكم بخير، سامحولي على هاد الدموع، ولكن ما يمكنش. كيف قلت لكم أنا هاد الأيام الأخيرة شهر رمضان 15 كلها الأخيرة شهر رمضان عندي فيها ذكرى حلوة وأليمة ومندة، منقدرش منفعلش، منقدرش ليموسيون، منقدرش نقعد ليموسيون، وأنتم غادي تتابعو معايا وغادي تشوفو واش عندي الحق، كيفاش نشد الدموع ديالي، كيفاش منبكيش حبا وخشية من الله سبحانه وتعالى. الله يجازيكم بخير. الإجرار إخواني أخواتي، بروفيتيو بصحتكم، اغتنموا هاديك الصحة اللي عطاكم الله واشكروه عليها، واغتنموها وصليو وذكروا الله وطلبوا الله، لأن أنا فديك الوقت احتجت باش نطلب الله، مبقاش عندي، مكانش عندي باش نطلب الله، كانت غير روحي اللي مازال فيا، الروح ديالي اللي تتكون بيني وبين الله سبحانه وتعالى. وأنتم غادي تتبعوا معايا وغادي تشوفوا واش عندي الحق في هادشي اللي تنقولو ولا ما عنديش الحق. ميساج ديالي لي جون، ميساج ديالي للبنات الصغارات، متهمكمش بنياتي الزواق، ميهمكمش بنياتي داك هاني درت وهاني شريت وهاني درت وهاني دركت وهاد الطوموبيل بحال اللي قلت لكم، ولا بيسين وهي تتعوم فيها بيسين وهي تتوري الفلوس وهي ما يهمكمش داكشي، تفاهات ديال الدنيا ما يدوم غير الله سبحانه وتعالى. تشبتوا بالله، تشبتوا بالله، الضعفاء المساكين الفقراء، ربي عنده كنوز الدنيا والآخرة، قادر ينعم عليكم ويعطيكم ويوصلكم للحاجة اللي ما كنتوش تتصور لكم على البال. كيف وصلني أنا ربي لحاجة اللي ما كانتش عندي على البال، ما عمرني كنت نحلم بها، ما عمرني كنت نحلم بها. أولا أنني نخرج من الدياليز بفضل الله سبحانه وتعالى، بوحده السميع العليم اللي خرجني، ومن بعد النعمة اللي نعم عليا بها. ما تهمكمش بنياتي، ما تهمكمش وليداتي، داكشي ديال الدنيا فايتة، هي مشات، كلشي مشا، هي مشات لزمان، هو مشا الصغر، هو مشاو الولاد شقو طريقهم الله يعاونهم ويرضيهم، مشات الصحة، مشا كلشي، وشكون لقيت الله سبحانه وتعالى، لقيت سيدي ربي، هو اللي لقيتو وحده لا شريك له، هو اللي بقى بجنبي، هو اللي بقى مساندني، شوف البنات، المكياج راه نور الله سبحانه وتعالى، والصلاة والإيمان. البنات سمحولي البنات راه
الكريم، داكشي الزينة، لي مكياج ديتو، نور الله سبحانه وتعالى، نور الإيمان. شتي إلا كنتي مؤمنة كنتي متقية الله كتولي تديري هكا، بعد الله. لا مكياج لا بوتوكس لا والو، دايرة الحمد لله لا بوتوكس. المكياج معمرني شريتو في حياتي كلها. مرات بنتي الله يرضى عليها إسلام عزيز عليها المكياجات خديتها تماكيلي ومتيعجبنيش راسي تنجي خايبة. واحد الحاجة أخرى، هاد الدموع اللي بكيت، هاد الدموع اللي هبطت، دوا العين، دوا العين تيقويو النظر، تقوية. عمركم شفتو شي شيخ شي مؤمن داير الهدر ديال النظر باش يشوف؟ يمكن قليل ولا يمكن باش يقرا ولا يمكن. دوا العينين، دموع ديال التخشع، دوا العينين، دموع ديال التخشع، كريم أونتي غيد، كلشي للوجه من عند الله. ربي تيعطي كلشي، ربي تيعطي النور، ربي تيعطي القبول، ربي تيسهل، ربي تيحبب عبدو فيكم أمنياتي. شدو طريق الله، ثقوا بيا، ثقوا بيا وتبعوا معايا، ما يغواكمش، لا تغواكم حتى حاجة. التفاهات كلشي وليداتي دايز، كلشي فايت تيبقى إلا وجه الله. وهنا سمحوا لي، وهنا تتبدا ما كانش حسابني غادي نبكي وما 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 حطيت لا كلينكس لا والو حدايا. سمحوا لي، الدموع ما كنتش دايره لهم حساب، جاو بوحدهم. هنا غادي تبدا، غادي يبدا كما تنقولوا هنا غادي تدخل يد الله سبحانه وتعالى. راني كنت بوحدي، كان هو بوحدو معايا، ما عندي حد، جا عندي حد. اللي كانت عندي قلت لكم في الأول رحيم، ولا كانت تجي عندي السبيطار. منين جيت أنا عرفت بلي راني جيت لدار ولدي، ومع تعرفوه ما عرفت مرت ولدي ما تيبغيوش الأجنبيات، ما تيبغيوش يجي عندهم كل وقت وما تيبغيوش. المهم ما كانتش تجي عندي. وكان ملي كان الصهد كانت تجيني واحد لونفي ناخد دي فروي. هي كانت تجي تشري دي فروي زوينين، داكشي دو كاليتي. تجي وانا قلت لهم مون بتي فيس تيجيبني السيجور، وانا ماذا بيا ما نخرجش كاع من داك البيت ما نشوفش. هو وليدي تيجي يجرني، تيبغي نبقى جالسة معاه باش ندوي معاه ويلعب حدايا وداكشي. دونك تتجي هي تتحط الماكلة، هي تتجينا الغادي تتحط الماكلة هي وما يحطوا داك لي فخوي في لاطا، تيبقاو يقطعو داك لي فخوي، وانا الما تيجري ليا في الفم ديالي. شريت لي فخوي في الطبيب تيعطيونا غير لي زورانج ولا لي كومبوط. ولا نهار هو تيعيط ليا، لوسي ديال الزوج ديالي تاني، كيفاش تعيط لي ما فهمت. واش انا اللي عيطت له، واش هو اللي عيط لي؟ ما بقيتش عاقله، سمحوا لي. المهم شخبارك؟ لاباس عليك؟ هادي لاباس؟ هو كي درتي مع المرض هادي هاني؟ لو بغيتي شي حاجه نجيبها لك. سمعوني، بغيتي شي حاجه؟ قالوا لي ماذا بك تجيب لي شويه ديال لي فروي. وليت وحشت لي فروي. وهنا ما كاينينش وما عنديش فلوس، ما عندي حتى ريال. الريال اللي عندي ما بقاش، ما تيدورش عندي، ما عنديش فلوس. شحال ما عنديش فلوس. واحد المرة جاتني منظة من صيفط لي واحد آه، هاديك مرات هداك فريد اللي كان واخد أختي ديك لألمانيا، مرتو تا ميغ نسيبتو، درتها لي في أونفلوب. أنا مشيت لابواط لي محل تلقاي أون أونفلوب فيها ديك الساعات لوغو دير لو فرون 300 فرون. معنديش فلوس. المهم قلتلو شري لي، قالي شنو بغيتي؟
وأنا نبدا نقول زعما وقيلا قلت المشماش ديك الوقت وقت المشماش والنقاص يقول لي إيوا وتاخر يلا شوف بغيتي آخر، وأنا بقيت تنحسب له زعما تنقول له صافي بركة تيقول لي لا لا قولي شنو بغيتي هاد اللفظ هاك، وأنا تنقول حتى وصلت يمكن طلبتلو شي 5 ديال لي جونغ دو فروي ولا 4 ولا 5 وزعما حشمت ووقفت، قال لي واخا أنا غنجيبهم لك للطبيب، شفتكم ما شفتو، راني تنعاين بالشو خير، إيه خير، إيه خير، إيه خير، لأن أنا ما عمرني كنت نعز فيك فلوسي، ما عمرني كنت تنعزهم فيك، وتديتي عليا تتقولي نشري لك نجيبك للطبيب، وخليتيني مشتاقة بحال شي محمى أكثر يمكن من المحمى، بحال شي واحد غادي يموت وهداك الشي داك لي فغوي كانوا غيزيدولو في العمر، هو في التالي عاود عيطلي وهو يقول ليا واسمحيلي ما قديتش نجي، ولكن إلا قديتي تكابري وتجي أجي راني موجدهم لك، ضربت شديت الضو سمحت ديك النهار كان عندي حيت أنا منقدرش نخرج بزاف د المرات، ديك النهار عندي الدياليز وسمحت في الدياليز لأن كنت نحس براسي ملي تدوز يومين بلا دياليز تنحس براسي شوية مزيانة، عاود تندير الدياليز تنعاود نعيا بزاف، ديك النهار قلت منمشيش للدياليز، مشيت داف تنقلب يلاه تندردف ما عرف درت 3 ساعات ولا 4 ساعات باش نوصل عندو، ملي وصلت عندو لقيتو بوحدو في الدار قالي هو اش دخل ليا، قالي عافاك رشيدة واش يمكنلك تغسلي ليا داك المعينات لي في الكوزينة وتصورو، حنيت راسي قلتلو واخا، مشيت درت راسي غادي نمشي للكوزينة وحليت الباب وخرجت وجيت لحالي، هذا عم بنتي، هذا عم بنتي اللي أنا ساعدتو ماشي على طريقي أنا، على طريق خوه ولكن بفلوسي مرارا وتكرارا، المهم هادي غندوزها باش تحيد من قلبي، يمكن ما غنكتبهاش في الكتاب لأن ما تنبغيش نعاود هادشي تيطلب ليا مجهود، ولكن بعدا راني قلتها ودازت هادي المسألة ديال لي فوي هادي ناتالي تتسوقني، تبدا تلدد وتاكل وأنا قبالتها حداها جالسة، وهذا ديال عم بنتي لوتي خير اللي إلا غير زيدي شنو بغيتي آخر، لا معليش قولي شنو بغيتي، وأنا على نيتي أنا راني بليدة، وأنا تنقولو ملي قالي أجي داو مشيت قلتيلي عافاك غسلي ليا شي موينات وبقى تيرغبني باش نجلس باش واش أنا قادة ندير الميناج، واش أنا قادة نغسل الماعن، المهم هادي هي دوزناها، مشيت أسيدي نرجعو للوبيطال المشاكل ديال لوبيطال، ولكن دابا هادشي لاسيستونط سوسيال كاينة، وأنا تنبغي ملي تنمشي للوبيطال معنديش الجهد باش نمشي نقلب في الطبيب، باش نبدا نقلب في لي كولوار ونسقي معنديش، يلاه الجهد باش نوصل لاصال دو دياليز معنديش الجهد باش ندير لا هاكا ولا هاكا، أنا تنوصل بحال قلتلكم بحال شي كلمة هاكا أنا دايرة ليل ونهار ليل ونهار، المهم مشيت تنطلب واحد الانفيرميير قلت ليها عافاك اسكو جو بو افواغ لي كوردوني ديال لاسيستونط سوسيال، بغيت نعيط لها جو سي با البيرو فين هو، وانا محتاجة باش دير لي داك لا دوموند ديال ليد ميديكال، هي مشات قالتها لهداك لو شيف سيرفيس، قالتلو راه بغات تعيط لاسيستونط سوسيال، هو جا عندي ici c'est moi qui commande, pas d'assistante sociale, vous n'avez pas le droit de l'appeler, ici c'est moi qui commande, vous n'avez pas le droit de contacter l'assistante sociale ni de l'appeler, voilà, interdit. Et
إيوا أنا ديك الساعات مبرونشي راه دايرين لي مبرونشي لي لا فيستول مبرونشي لي راه تنتصفي في الدم. إيوا أنا بعدا كانت ديك الوقت نسيت ما قلتها لكم، ما تعصبت فوق ما الدم تيخرج ليا من المنخار ديالي، غير شي واحد يعصبني شوية نتعصب شوية صافي نرعف، ليا هكاك أنا المنخار ديالي بالدم حكم. أنا تنقبض داك الإبرة اللي عندي صافي ملي وقف لي وبدا تيدير لي c'est moi, c'est moi le chef, c'est moi, vous n'avez pas le droit. زعما يماغريسي ما بقى له غير الضرب ينزل عليا بالضرب ما قدرش يضربني، ملي تيضربني بالهضرة. أنا تنجبد داك الإبرة اللي مبرونشيني بها تنحيد، حيد أنا اللي حيدتها الدكتور سمير جا معاه نيشان، ملي حيدت أنا ديك الإبرة دار الدم، دابا تتعرفو داك التيويات عامرين بالدم، وأنا منين درتها دار داك الدم راسها في الحيوط الأرض. الدكتور سمير تيجري وهو ينطح عليا هكا وشد ليا لا فيستول، لأن غادي الدم ليموغاجي، شد ليا لا فيستول بدا تيكومبريميها، دار عليها صبعو وقال لي دابا بقيت نبكي، راني مبغيتش يبعد مني وهادي وعنطلوه هو قلتلو شتي نتا، بدا الضرب قلتلو شتي نتا تتفكرني في واحد، قال لي شنو، قلتلو في هتلر، قلتلو نتا واقيلا فيك الدم ديال هتلر، نتا ماشي كاثوليك ماشي هيومان دو تو، أنا تندخل هاكا وتنتغدى هاكا وتندرز معاه وتنعطيه الهضرة، ولي زانفيغميغ إيزون بانيكي معرفو ما يديرو، هاديك الشوكة اللي كانت طاحت في الأرض بدات دير فرفر بالجلد، هي داك الشوكة داك تدير هاكا والدم تيدور، عرفتي ماشي تبعض باغي تيشوف لا المرضى ولا اللي معرفو باش شنو يديرو ليا، جاب الله دخل الدكتور سامي وهو يجري مسكين عليا وبدا تيكومبريمي ليا داك لافين اللي تيخرج منها الدم. Alquio, fallait pas faire ça, ouais, c'est dangereux pour vous, vous allez mourir, ou vous avez déjà assez de problèmes, مسكين هكاك، وبقى مسكين تيواسيني وداكشي وتيشوف هداك الطبيب مشى للدكتور سامر، سكت، جو سوي سور كو مكانش الدكتور سامر يمكن كان خلاوني هكاك، كان خلاني هكاك ليموغاجي وكان خلاني نموت. المهم il m'a comprimé la fistule الدكتور سامر الله يجازيه بخير في هاد العواشر ويعطيه ناس من عند سيدي ربي، وجا عطاني معرفت شنو عطاني ان كالمون، عطاني نوبول ان كالمون، وعاود بريكاني مسكين، عاود دخل ليا داكشي قال لي كالميفو لاسيستونت سوسيال موا جو في فونيغ لا شيرشي، غادي تجيك لهنا، كالميفو غنمشي نجيبها لك عندك، n'allez pas la chercher, je vais vous l'amener, elle va venir ici à votre chevet. وهداك غير مبغوط اللي يهضر لا يتكلم، المهم دار لي هداك إما كومبريمي لا فيستول، دار لي داك لو كالمون، جاب لي لاسيستونت سوسيال، أول مرة غنشوفها هاديك لا نوفيل، جا معا داير الكرسي حدا لو لي ديالي وقال لي فوالا لاسيستونت سوسيال vous pouvez lui dire ce que vous voulez. أنا شنو قلت لاسيستونت سوسيال، قلت ليها عافاك كتبي ليا ان كوريي لومباسادور دو فرانس au Maroc à Rabat، كتبي ليا ان كوريي قولي له جو سوي hospitalisé، عطيه une idée de ce que j'ai besoin de son aide، يا واخا tout de suite. المهم هكاك هدايا أنا داكشي طلبت هاديك الساعات ما طلبتش لأن ليد ميديكال خصك تعمري الوراق، المهم أنا اون اورجونس كنت باغية نكونتاكتي لامباسادور دو فرانس، لأن قبل راني صيفط تيليغرام للملك محمد السادس الله ينصرو، صيفطلو تيليغرام أنا راني مريضة وهادي وبغيت ندخل للمغرب، أنا طلبت منهم ندخل للمغرب ندير الدياليز في المغرب ما طلبت حتى حاجة، لأن أنا عييت واحد الوقت اللي عييت بغيت ندخل، جاوبني سيدنا جاوبني خلال صيفطلو التيليغرام 3 جوغ أبخي جاتلي التيليغرام ديالو، جاوبني
قال لي عطيني لي كوردوني ديالك، النمرة ديال التليفون ديالك. صيفطلو التليجرام وصيفطلو النمرة ديال التليفون ديالي، صافي ما عاودش ما اتصل بيا حتى شي واحد، صيفط التليفون ما اتصل بيا حتى شي واحد. المهم جات هاديك لاسيستونت سوسيال قلتلك، جات دارت ليا لو كوريي 3 جور أو 4 جور. مشيت داك الوقت اون ديبي دو سيمين، لاندي تنمشي، ميركودي وتنمشي سامدي. ملي مشيت ندير لا دياليز طلعت عندي، جات عندي في ودنيا قالت لي راه لومباسادور إلا أبلي، قالت لي ما أبلي التليفون وراه تيقول لك calmez-vous، راه il va régulariser votre situation. لأن ديك الساعات أنا مع جلس راني حرقت الفيزا كيف تيقولوا لها، وراني دونك علاش أنا مسمية حسابي هذا اللي تندوي فيه على مالادي لا فوا إي لا لوا، باسكو فوق ما دويتي معاهم دويت سي لا لوا، سي لا لوا، سي لا لوا، وأنا سي لا فوا، سي لا فوا، سي ما فوا، اون فا فوار كي سي كي فا غاني، واش لا فوا ولا لا لوا. المهم ديك الساعات أنا حارقة الفيزا اللي قلت لهم، تيقول لي ما عندكش تيت دو سيجور. جات عندي قلت لك هذيك لاسيستونت سوسيال ما تفهم فيها لغة، قالت لي راه لومباسادور عيط m'appeler au téléphone où il va arranger votre situation, calmez-vous, restez tranquille. داكشي اللي كان. samedi lundi je crois mardi ou la mercredi de la semaine prochaine جاتني كوريي من لا بريفكتور، جاتني برا من لا بريفكتور لادريس ديالي. ولدي ديك الساعات كان عادي الله يرضي عليه جا، كان ايام ديك لا سيمين بالضبط كان جا عندي، جاي باش يطلع عندي، داز لابواط ولا دخلنا، هو تلقى الكوريي ديال لا بريفكتور مكتوب فيها جو مي بريزونت افيك مون باسبور. ما طلبولي لا ورقة ولا هادي ولا هادي، طلبولي الباسبور. قال لي tu vois ماما أنا غادي نديك ودينا الباسبور ومشينا، لقينا لي كونسيني معطيين لهادوك لي تيستعملو في الكيشي ديال لا بريفكتور. قلنا لهم، قالهم ولدي وراهم لو كوريي، قال لهم بغينا نشوفو لو شيف دو سيرفيس، شيف دو سيرفيس دوزونا عند بلاصة، ما شافوني مريضة وداكشي، دوزوني عند الشيف دو سيرفيس، عطاني لا كارت دو سيجور بلاص، ماشي عطاني لا كارت دو سيجور، طبعلي عطاني اون اني بلاص اللي رجعي بوغ لا كارت دو سيجور. المهم عطاني اون اني وعيط حدايا وأنا جالسة نسيت داك لو سيرفيس كيفاش تيقولولو. المهم ماشي لاسيغونس مالادي اللي مكلفين بلاسيغونس مالادي، عيط لهم حدايا قال ليهم اوردر دو مسيو امباسادور دو فرانس او ماروك مدام فلانة سا ليد ميديكال. في البلاصة عطاوني ليد ميديكال سور بلاص، صيفطولو في الفاكس، شد داك لاكور مسنية وعطاني أنا سنيتو باش ردلهم اون كوبي، وعطاني اون كوبي، عطاني عطاني طبعلي في الباسبور ديالي هاديك ديال لاكارت دو سيجور، خرجلي لومبيلونس. جيت بدات ديما نجيو كيلكو زور. واش غنقول لكم، ما قدرتش داك ميرسي وداك ما كاينش الجهد باش نقول لها ميرسي ولا باش نفسر ولا غير دموع، دموع حمدا لله، دموع د الفرحة والدموع ديال سيدي ربي اللي فرج عليا. ما كاملاش اون سومان، هاديك عيطت لومباسادور دو فرونس مسيو دو بونكورس، راني دايرالو الإهداء في جو دينونس. عيطتلو كتبتلو، عيطلها سوغ بلاص في التليفون، اتصل بيها بالتليفون وقال ليها باش تقول ليا جو مو كالم، غادي يتكلف. أنا قلت لهم جاتني لا ليطر، مشيت شديت
داك السيمانة جاتني لومبيلونس بعدا. راني تهنيت بعدا من ديك الطريق اللي بعدا لومبيلونس تيجيو تيطلعو حتى لابارتمون، تيديروني في الكرسي وتيهبطوني وتيديرو في لومبيلونس تيديوني وتيجيبوني. هاني بعدا تهنيت من لومبيلونس. هاني دابا الشوك ديال هداك اللي داير لي داك الفضيحة، مني نسمع هادشي وسمع شديت وسمع وانا بديت كنعاود لهادوك لي زانفيرمير كيفاش وقعو داكشي وصلو الخبار. سد فمو بقى تيدير داكشي غير من التحت للتحت. شنو هي من التحت للتحت؟ غادي يفتحول داك اللي من التحت للتحت. صيفط ليا واحد الطبيبة حتى هي في الدياليز، وقيلة سلمى إلا ما خفت نكذب، دكتور سليمة، وجات عندي. ولكن عسى ربي ملي تيبغي تيشد العبد ديالو تيبغي يصوبلو، كاين اللي هما تيديروها خايبة وربي تيصدقها مزيانة. يا شنو هو دابا خصك يفو تروفي اون سوليسيون، بوتيت لوبيراسيون، بوتيت متبقايش هاد الحالة. وهما شنو بغاو يديرو دابا؟ هما معرفوش شنو فيا، بغاو يفولي سيرفير دو موا كون كوباي، يجربو فيا، يفتحوني معرفوش فيا حيت معرفوش خلاوني دو كوتي. دابا منها بدات الامور ترجع هكاك، خصهم يفتحوني يشوفو شنو فيا باش انا مريضة من الداخل، معرفولاش من على برا. قلت ليها واخا سوي داكور، ولكن نمشي لاينيك. لاينيك هما اللي سبيسياليست ديال بوما. قلت لها نمشي لاينيك، ملي دابا مبروبوزات مني قلت لها لاينيك ما قدرتش ترجع. قالت لي داكوغ فولي علي على لاينيك اون فوز اونفوا لاينيك. عطاتني لاينيك عند من؟ واحد البروفيسور إسرائيل بيت، بروفيسور دومينيك إسرائيل بيت. فوالا حتى هي راني دايرة لها الإهداء في الكتاب ديالي. دابا أنا هادشي متنوجدوش، كان خصني نوجد الأسماء باش في داكشي سبونطانيمون، معنديش جهد باش نبقى نوجد ونكتب وداكشي. مشيت عندها، دخلت عندها، شدولي رونديفو، جات لومبيلونس. ديك الساعات لومبيلونس ما بغاو يديوني يجيبوني للدار يديوني، لومبيلونس تديني وتجيبني. هي فاش تلاقيت هاديك السيدة اللي قلتلكم تجيب ليا اللحم، رشيدة، تلاقيتها بهاد فهاد لومبيلونس. ولكن هي راه كانت جابت ليا قبل اللحم، كانت جابت لي قبل، لأن كانت لقاتني في الطبيب وانا تندير الدياليز، تعرف العرب بعضياتهم، جات تهضر معايا وداكشي. قلت ليها كيفاش وكيفاش، وهي قلت لكم جابت ليا داك القضية ديال اللحم. ديك الساعة أنا مازال مع نطالي في الدار، وهي اللي عطاتني لادريس ديال السيرفي د لومبيلونسي ديالهم. قالت لي اون سي جامي إلا بغيتي، هذا هو السيرفيس ديالنا زعما، حيت كاين بوكو دو سوسيتي. عطاتني السوسيتي داكشي باش أنا ملي بغاو يعطيوني لومبيلونس لومبيلونس عطيت السمية ديال هاديك لا سوسيتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، شنو كنت تنقول؟ مشيت عند بروفيسور إسرائيل بيت، مرا عظمة ديال الله سبحانه، الله يجازيها بخير. أنا المهم هاديك السيدة دارت فيا الخير. ربي شتي، ربي إلا بغا كان تيحب العبد ديالو تيأمر الناس باش يحبو. ما تتعرفني، ما تنعرفها، أول مرة تتشوفني. قالت لي شوف أمانة، قالت لي غادي نصيفطك. هي دابا اللي شافو داك سي دوماج ما تنعرفش ندير المونتاج، هي رجعوا لداك الفيديو اللي درت ديال العملية ديالي، وشافوا هادوك اللي تيدخلوا، لأن تيدخلوا التيوات منا والتيوات منا، يديروا ليه تيصوروا، تيديروا لي غاديو لداخل، تيصوروا لداخل، تيديروا التيوات هنا، التيوات في الحلق، التيوات باش يصوروا. المهم العملية تخي ديليكات. إيوا قالت لي غنصيفطك أولا. أنا وكا كانت ما ميغ غادي ننصحها دير هاد العملية اللي بغيتك ديري.
قالت لي: "لأن ما عندك حتى دوا إلا العملية، لأنك عندك ان بروبليم ميكانيك ماشي مرض ميكانيك، شي حاجة لداخل ماشي هي هاديك، وهي هاديك هي داك لي زومبولي لي كنت ندير هنا في المغرب، حصل لي عمرو طويل تندير أمبولي ونوقف فيها لي زومبولي تيقتلو، وأنا درت شحال من أمبولي لقاو الرية ديالي بحال الدونتيل مثقبة، زعما ماشي مثقبة، فيها ديك الحجيرات هاديك الولسيسات ديال لي زومبولي بولمونير، قالولي: "نتي كي كنتي دايرة عايشة؟" قلت لهم: "بالي بفضل الله سبحانه وتعالى." المهم قالت لي: "ما عندك حتى حل، وأنا ثقي فيا، أنا غادي نعيط مون كونفرير البروفيسور لوي ميم." قالت لي: "هو بيدو غيجي يدير لك هاد العملية، حتى واحد ما غادي يقربك، اللي غيدير لك هاد لي غاديو اللي غنقولو هو بيديه، لأن غنطلبو نقولو هاد المرض راه عزيز عليا دير لها نتايا." وفعلا اتصلت معاه، شدت لي رونديفو معاه، رجعت من بعد الرونديفو ديالي، هو اللي دار لي هداك اللي تصورتو في الفيديو، رجعوا للفيديو ديال لو سيال اتوندرا، لو تيتر ديال هاد الفيديو لو سيال اتوندرا، وتشوفو هداك اللي في ليكرون شادهم بلان ايكرون، هداك البروفيسور هو الشيف ديال ديك لو سيرفيس، بيديه وصاتو جاب يديه باش ما يكونش الغلط، جاب يديه دار ليا داك لي غاديو، خرجو، قالت ليا: "صافي خصك ديري العملية." أنا جو فو الكونساي، واخا كون كنتي ماما، سي سيتي ما ميغ غادي ندير لها هادي، لأن يا با دوطر سوليسيون. هي قالت لي: "عملية سي اون لورد تري لورد اوبيراسيون." هاكا قالت لي: "لورد et risqué tout mais il le faut." ما كاين حتى حل آخر. المهم قلت ليها واخا وسكت ومشيت. مشيت رانا دابا ملي ديت لهم هذاك لي غاديو ديالي وداكشي اللي دارو ليا، هذاك المسخوط شد ليا رونديفو باش ندير العملية في بروسي، شد ليا رونديفو، عيطت أنا، قالت ليا: "غيسكي راه فسرت لي." قالت لي: "لورد اوبيراسيون كي يدور 10 ساعات. Il dure 10 heures, lourde, très risquée, mais vous n'avez pas de solution. D'ailleurs, بقيتي هاكا ميتة درتي العملية ما درتيهاش، vous n'allez pas vivre plus longtemps. هاديك العملية c'est une chance." المهم elle m'a convaincu، قنعتني. جيت للدار، عاودتها لولدي، صفت على بنتي سندوس، ولا بنيتي أنا غندير العملية وعملية واعرة، ما عرفت نعيش ولا نموت، وبغيت نشوفك هادشي عندي. هي مسكينة بلا ما نقولها لها، هي ديك الساعات وليدها راه خلاتو صغير. المهم فقدنا إسلام، قلت ليها، مشيت عند لاسيستونت سوسيال، قلت ليها: "عافاك عيطي ليا على لومباسادور، قوليلو بغيت بنتي الصغيرة إسلام تجي." وأنا قلت ديك الساعات هما تيعرفوني بالكتاب ديالي، وكانوا هما زعما يناشدوني وزعما وأنا عزيزة عليهم. المهم باش غير بلو كوراج، زعما هما حتى حاجة معجبون بداك الكتاب، غير المرا كوراجوز تخدم على وليداتها، سي تو، جاتهم مرا بوحدها و5 كوس وتتخدم عليهم داكشي، جاتهم زعما سي تو، عجبهم الكتاب ديالي. المهم ماشي مشكل، عيطت على بنتي سندوس، لاسيستونت سوسيال عاود الله يجازيها بخير، عيطت على لومباساد في المغرب، وقالت لهم كيفاش وكيفاش. الكونسولا ديال الرباط
عيطوا على بنتي في التليفون، شوفي بغا ربي يسهل، حيت عطيتهم الأدريسة ديالها وعطيتهم النمرة ديالها، قلتلهم راه بنتي إسلام راه جالسة عند خوتها في الرباط، عطيتهم النمرة لادغيس وعطيتهم النمرة، عيطولها قالولها جيبي إسلام وجيبي لها son باسبور وجي تديلها الفيزا ديالها، باش مشات بنتي دات إسلام ومشات، مداتش قاع إسلام، دات غير الباسبور ديالها، وهي تتلاقى واحد لا كليونت ديالي، كانت عندي كليونت عزيزة، كانت بون كليونت، معاها كليت معاها الخبز كيف تيقولو، هاد مزغو، لقاتها في لومباساد في الكونسولات، هي جات تدي الفيزا، لقاتها عنقتها شخبار لاباس عليك، قالت لي اجي دي الفيزا ماما إلي مالاد وهادي وهادي، عنقتها هاديك مدام أزون، قالت لي سندس عنقتني وبقات تبكي، ماماك مسكينة وماماك تعذبت وماماك مريضة وماماك هادي وماماك هادي، المهم مسكينة بردت قلبها مع بنتي، قالت لي بنتي راه لقيت مدام أزهور راه بكات بالدموع عليك، المهم شدت بنتي الفيزا وجاو عندي وليداتي، كان هذاك معني قلت لكم أنا ملي قالولي تفتح ودرت الكالكول ديالي ولقيت التفتيح غادي يجيني في ليلة القدر، قلت أنا مزيانة إلا مت موتة مباركة، جي أكسبت قلت لهم واخا فتحوا ليا، جات بنيتي جابت خصها، يمين تا هو دخل من هذاك، لأن بقى ملي تما مشى قلت لكم داك البلاد، شنو البلاد قلت لكم بلا مشيت الرجيم ملي تندير هكا تنتفكر واحد الجورناليست نصرانية كتاب وسماتو افون كو جو نوبلي، قبل ما ننسى، وهادي هي ديالي انايا، انتيغي باش نكتب هادشي اللي بغيت قبل ما ننسى، لان معرفوش العيا بقوة الراس عامر، معرفوش واش لا فييس، المهم تنسى. غرونوبل، ولدي يمين كان غرونوبل، لقى شي واحد اللي بغا يديرلو اللي خدمو وبغا باش يديرلو، دارلو الكونطرا باش يدير الوراق، داكشي علاش يمين بقى في غرونوبل مبقاش معايا، المهم رمضان هاديك غادي تكون التفتيح، غادي يطيح بالضبط ليلة القدر، جيتي كونطونط، تنعاين الفتيح هنا، لأن فيا ما نبكي، غادي نعاود ندوي هاديك ونبكي، خلي البكا المرة الجاية عاوتاني، دابا فيا ما نبكي، ونقول لكم حفيتي مشات مع الوالد وأنا بقيت مع أحبائي في الله الجواد، وانتوما وجودكم، دابا وصلنا البلاصة، وصلنا الوقت اللي غادي توقع فيه المعجزة ديال الله سبحانه وتعالى، دابا نتوما وجودكم، وهذا الشيء خصو يستاهل أنه تبارطاجا وأنه يوصل الميساج لناس أخرين، الله يجازيكم بخير، شفتوه ما يستحقش باش نتوما بحالي أنا تشهدوا بعظمة الله، نتوما وجودكم ما عندنا مشكل، هنايا تنوقف وتنقول لكم أعزائي القراء، أن منساونيش، ومازال تيتصلوا بيا، ومازال لي ميساج، ومازال تنشكركم جزيل الشكر، تنبوسكم كبيرة أوليداتي خوتي، لأن بزاف ديال القراء تيقولوا عيطوا لي ماما، أنا ماماكم، أنا بلاصة ماماكم أوليداتي، تنشكركم، تنشد على يديكم، وتنطلب الله سبحانه وتعالى في هاد الأيام السعيدة يهز علينا هاد الوباء وهاد البلاء،
واغفر لنا ولكم ولكافة المؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. وخليتكم على خير، وإلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله. السلام.